السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي جنة كوكيل. اليوم غادي نشارك معكم مسمن مورق وهشيش. يلا نبداو بالمقادير. هما الاولين عندي 350 غرام ديال الفينو، 350 غرام ديال السميده، معلقه صغيره ديال السكر خشن، راس معلقه صغيره تاع الخميره الفوريه تاع الخبز، ونص معلقه تاع الملحه، وعندي الزيت التوراق والزبده بحراره المطبخ تاع التوراق. غناخد دابا الاناء اللي غادي نعجن فيه. غادي ندير فينو هو الاول. هنا عندنا في امريكا تنقولوا ليه فانسي، تنخدوه فانسي، والسميده الرقيقه، وغادي نزيد ليها معلقه صغيره تاع السنيده وراس معلقه الخميره والملحه حسب الله داك، يعني تديروا على حسب العجينه اللي غادي تعجنوا بها. انا تقريبا العجينه قدني فيها 2 كيسان تاع الماء، تنعجنوها بالماء. غير هو العجينه د المسمن تيبغي تليك مزيان، يعني تعجنوها مزيان بيديكم، ولا اللي عنده العجانه يعجنها مزيان تتولي بحال هاد الشكل، تتجي مدلوكه مزيان ورطبه. من بعد انا غناخد اي بلاطو عندي غادي ندهنو بالزيت، غناخد واحد شويه من العجينه وغادي نبدا ندير كويرات على القياس تاع المسمن اللي باغا ندير. يعني بغيت نديرهم انا موين، مبيتهمش كبار، تقدروا ديروهم صغر من هكا، تقدروا ديروهم كبر من هكا. انا هذا القياس اللي غادي ندير. دابا مع الكويرات كملتهم، غادي نغطيهم بالسلوفان ولا اي حاجه عندكم تقدروا تغطيهم. المهم ما خاصهمش يضربهم البرد باش ما يقصحش لكم من الفوق، يعني يكونوا مغطيين باش يجوا سهلين في الخدمه. دابا غادي ناخذ اول كره اللي بديت بها، هي الاولى، يعني الاولى اللي بدينا بها هي الاولى باش تنخدموا. غادي نبدا نسرحها مزيان. انا دهنت البلاصه اللي غادي نخدم بها بالزيت هو الاول اللي حطيت فيها الكره، وغادي نبدا نسرحها. تنسرح بالزيت، يعني تدهنوا الزيت وتبدا ديروا يديكم في الزيت باش ما تلصقش لكم في يديكم ولا شي حاجه. وتنبدا نسرحها حتى يبان لي انا راه بدات ولات شفافه مزيان مزيان. يعني هذه الطريقه مهمه، انك خاصكم في التسراح تسرحوه مزيان. من بعد غادي ناخذ الزبده. انا باقي شاده شويه ليا القصحه، ما تخرجوها من قبل، واخا خرجت انا من قبل ما مازال ما رطبت. غناخد شويه وغادي نسرحها مزيان فوق المسمن. عندي هذه انا دايره فيها السميده رقيقه، تجيني سهله باش ما نخويش بزاف تاع سميده. بلاصه فيها سميده كثيره وبلاصه رقيقه تجيني مطوعاني في الخدمه، يعني ما تجيش سميده، ما تبغيش سميده كثيره في داخل المسمن. وغنقادها على شكل مربع بحال هكا. غناخد الكره الثانيه وغادي نسرحها بنفس الطريقه. تندير مسمنه داخل المسمنه، يعني تيكونوا 2 مسمنات باش يعطيني الطراق مزيان. طبعا نحطها ترتاح وغادي ناخذ الكره الثانيه وغادي نوريكم كيفاش انا تنصيب الملاوي. يعني من عجينه تاع عجينه واحده تقدر تصيبوا نص مسمن نص ملاوي. المهم تبعوا الطريقه اللي تندير انا، راه طريقه سهله وناجحه، يعني يصدق لكم ملاوي زويون مورق وهشيش. غادي ندير شويه تاع الزبده، شويه تاع السميده، وغادي نجيب الجنب الفوقاني الجنب التحتاني نهبطها بحال هكا
ونوريك على يعني ما خصش تكون شي بلاصه غليظه، يعني تشوفي انه ما يكونش غليظ، ونعاود ندهن بالزبده وندير شويه تاع السميده ونجيب التحتانيين نطلعهم الفوق. غادي نقلبها هكا باش تجيني ساهله نبرمها، ودائما نورك نشوف باش ما يكونش غليظ، يكون دائما شاد عبار واحد. وغادي نبدا ندور غير بشويه، يعني ما تيكونش تدوار يعني مزير، خفيف غير تدوروا غير هكا. وغادي ناخد اخر جنب الاخراني بحال هكا تنجبدهم تندخلهم للداخل وتنسد الملويه، تجي بحال هكا باش تجيني مسدوده ومقاده ونحطها ترتاح. غنعاود معكم واحده اخرى وشوفوا كيفاش. دابا كملت المسمنات كاملين، غادي ناخد اول مسمنه اللي صيفط غتكون طلقات، هي الاولى اللي غادي نكرس وغادي نطيبها. غنسرحها على شكل مربع، وغادي ندير شويه تاع الزيت في المقله. متنديرش انا الزيت بزاف، شويه تاع الزيت غير طرش البلاصه اللي غادي نطيب فيها. ملي تنحط المسمنه تنشد شويه الزبده وتندهن الفوق تاعها كامل بالزبده، وهنخليها تتشد شويه من التحت وغادي نقلبها. المهم انا نخليكم تفرجوا في الفيديو تبان لكم الطريقه كيفاش تندير تنطيب المسمن كامل حتى يتنفخ.
تنبدا نورك على المسمنه في الجناب تاعها هكا باش طيب مزيان في الجناب وفي نفس الوقت باش تنفخ. دابا هالمسمنه هي طابت نفخات واجده. غادي نوريكم الطريقه تاع الملوي كيفاش تندير. تنقرصهم على هذه الطريقه، يكونوا دائره، تيكونوش غلاظ، ما تيكونوش رقاق، تيكونوا ميان. وغادي نوريكم كيفاش انا تنطيبهم. تندهن المقله بشويه الزيت وتندهنهم بشويه الزبده من الفوق قبل ما نقلبهم بحال هكا، وتنبدا نقلب فيهم تنكملهم في الطياب تيتنفخوا بحال المسمن غير بشويه. وفي نفس الوقت انا تنبدا ندور بحال هكا بيديا باش يتحمروا في الجناب تاعهم كله، ما يجينيش بلاصه محمره وبلاصه لا. غنكمل الطياب ديالهم كامل. الملاوي من يطابو تنحاول نضربهم باقي سخان باش يتحلوا من الوسط. شتاهم كي تيجوا مخرجين من الداخل. غنكمل هم كاملين وغادي نوريكم النتيجة كيفاش خرجوا من البعد. هذا هو المسمن اللي طيبناه، جا على هذا الشكل، جا رطاب وخفيف وزوين وما فيش الزيت. يعني الطريقه تاع دهنوهم غير بالزبده تيجوا ناشفين وزوينين. هنقطع معكم وحده تشوفوهم كيفاش جاو من الداخل، تيجوا مورقين وناشفين. هذا هو الشكل تاعهم النهائي. شكون اللي عزيز عليا ياكل المسمن مع الزيتون الكحل بحالي؟ انا حماق عليه مع الزيتون الكحل، تيجوا زوونين والملاوي تاعهم تيجوا هشاش ورطبين. نتمنىكم يعجبكم الفيديو وتشاركوا في قناتي جنة كوكين وديروا لي اللايك وتخلوا لي تعليق. الى وصفة اخرى ان شاء الله. السلام عليكم.